السلام عليكم. في هذا الفيديو غنوضح بعض التساؤلات ديال بعض الإخوان والأخوات اللي كيطرحوا الأسئلة ديالهم علي على الخاص لمعرفة هل طلباتهم مقبولة أم لا، أو هل يوصل الطلب صحيح أم لا، هل التوقيت جيد أم لا، وكذلك هل توقيت الوصل داخل الكوطة أم لا. وكذلك بعض الإخوان والأخوات لما نجيب على تساؤلاتهم يكونوا غير مقتنعين بالأجوبة، ويكون ردهم أنهم سمعوا على قناة يوتيوب لشخص ما عكس ما جاء في أجوبتنا. في هذا الفيديو سنجيب على كل هذه التساؤلات ونعطي بعض التوضيحات أخرى. أولا، هل الطلب مقبول أم لا؟ الجواب هو لا أحد يعلم هل هو مقبول أم لا إلا مكتب الهجرة بعد دراسة والتوصل بالرد الإيجابي من طرف لاكويستورا بعد البحث في السجل العدلي لصاحب الطلب، وكذلك الرد الإيجابي لمفتشية الشغل فيما يخص الشركة التي تقدمت بالطلب. ثانيا، هل التوقيت جيد أم لا؟ نعم، كما نعلم أن الطلبات تتم دراستها على حسب التوقيت، وأن الطلبات المرسلة في الأول تكون هي الأوفر حظ للحصول على عقد عمل، لكن إن كانت الشركة وصاحبها تتوفر فيهم جميع الشروط والوثائق المطلوبة. وكذلك للإشارة لنقطة مهمة، لحد الساعة لا نعلم كيف يتم تقسيم الطلبات على حسب المهن المطلوبة. مثلا للطلبات من نوع B التي تخص شركات نقل السلع والبضائع، وكذلك شركات البناء والسياحة والفندقة، وكذلك طلبات من نوع C التي تخص شركات الفندقة والسياحة والشركات الفلاحية. وبالتالي لا أحد يمكن الحكم أن طلبك مقبول أو أنه داخل الكوطة أم لا، لأن كل هذه المعلومات لحد الساعة الجهات المختصة في ذلك لم تعلن عن شيء. الجهات المختصة وهي وزارة الداخلية ومفتشية الشغل ووزارة العمل، لهذا لا يمكن لأي أحد أن يحكم على طلبك هل هو مقبول أم لا، أو أنه داخل الكوطة أم لا. بالنسبة لكل الطلبات سواء من نوع B أو C، لا نعلم كيف يتم تقسيمها على حسب الدول التي لمواطنيها الحق في الحصول على عقد عمل من هذا النوع، والدول هي ألبانيا، الجزائر، البنغلاديش، البوسنة والهرسك، جمهورية كوريا، الكوت ديفوار، مصر، السلفادور، إثيوبيا، الفلبين، غامبيا، غانا، اليابان، غواتيمالا، الهند، كوسوفو، مالي، المغرب، موريسيوس، مولدافيا، مونتينيغرو، النيجر، نيجيريا، باكستان، جمهورية مقدونيا الشرقية، السنغال، صربيا، سريلانكا، السودان، تونس وأوكرانيا. لأن التقسيم يكون حسب الاتفاقية المبرمة بين إيطاليا وكل دولة من الدول التي ذكرت، لهذا لحد الساعة لا نعلم أي شيء عن هذا التقسيم، لأن الجهات المختصة كما قلت في السابق، يعني سواء وزارة الداخلية أو وزارة العمل أو مفتشية الشغل، لم يصدر أي بلاغ في هذا الشأن. لهذا لا يمكن لأي أحد أن يحكم أن طلبك أو الطلبات المقدمة هل هي مقبولة أم لا، أو أنها دخلت الكوطة أم لا. ثالثا، الإجابة على بعض تساؤلات بعض الإخوان والأخوات. ليكون في علم الجميع أن كل أجوبتنا تكون في إطار القانون المنصوص عليه من طرف مكتب الهجرة، بعيدا عن أنني سمعت مثلا من واحد الشخص أو قال لي واحد الشخص، وأن كل الأجوبة نريد إعطائها بأدلة صادرة من إدارات مختصة، حتى لا نكون من بين الذين تكون إجاباتهم عشوائية وغير منطقية. لهذا حتى ولو أننا نسمع البعض يقول أنه توقيت كوطة المدينة الفلانية هو التوقيت الفلاني، ويحكم من كان توقيته أعلى من هذا فهو خارج الكوطة، فهو خاطئ، لأن الجهات المختصة قامت بالتقسيم أولي سواء لحصص طلبات من نوع B أو C، وننتظر التقسيم الثاني وهو النهائي، وكذلك تقسيم الطلبات على حسب المهن المطلوبة بالنسبة لطلبات من نوع B وكذلك من نوع C، وتقسيم الطلبات حسب الدول التي لمواطنها الحق في الحصول على عقد عمل. لهذا لا نريد إعطاء بعض المعلومات الخاطئة لكي لا نؤثر على من تقدم بطلب للحصول على عقد عمل. لهذا لأخذ فكرة على الكيفية التي يتم بها العمل فيما يخص قانون الدعوات، نأخذ قانون الدعوات لسنة 2019 لنفسر معطيات التي كانت ليوم 13 نوفمبر 2019، كما صرح نائب وزير الداخلية في البرلمان الإيطالي فيما يخص قانون الدعوات 2019، اللي كان كيعطي الفرصة ل 30,850 طلب عقد عمل، اللي خصص منها 18,000 عقد عمل
العمل الموسمي. كما نعلم أنه ابتداء من فتح القانون اللي كان في 24 أبريل إلى حدود 13 نوفمبر 2019 تم تقديم 47,056 طلب عقد عمل. الوزارة خصت منها فقط 18,000 طلب عقد عمل، واللي كان آخر يوم لتقديم طلبات كان محدد في يوم 31 دجنبر 2019. نشوفوا كيفاش تم إصدار بعض عقود العمل لبعض الدول، كيف تم إلى حدود تاريخ 13 نوفمبر 2019. وكما نعلم أنه آخر يوم لتقديم الطلبات كان هو يوم 31 دجنبر 2019. مثلا نشوفوا بعض الدول العربية. الجزائر عدد الطلبات المقدمة هو 102، تم إصدار 8 عقود عمل منها. مصر عدد طلبات 2078 طلب، تم إصدار 186 عقد عمل. المغرب عدد طلبات المقدمة 9833، تم إصدار 1557 عقد عمل. تونس عدد طلبات المقدمة هو 1277، تم إصدار 105 عقد عمل. كل هذه المعطيات تخص قانون الدعوات لسنة 2019، كانت ابتداء من تاريخ فتح إرسال الطلبات من يوم 24 أبريل إلى حدود 13 نوفمبر لسنة 2019، وكان آخر يوم لقبول الطلبات كما ذكرت في السابق هو يوم 31 دجنبر لسنة 2019. هذا التوضيح أو تفسير قدمته لكل من تقدم بطلبه للحصول على عقد عمل، لأخذ فكرة على الكيفية التي يعتمد عليها قانون الدعوات. لهذا كل المعلومات التي ذكرت فيما يخص قانون الدعوات لسنة 2019 لحد الساعة بالنسبة لقانون الدعوات 2021 الذي أعطى الفرصة ل 69,700 طلب عقد عمل. لا نعلم بالتفصيل كيف يتم تقسيم الطلبات على الدول، وكذلك حسب المهن المطلوبة. بالنسبة للطلبات من نوع B أي شركات نقل البضائع والسلع وشركات البناء وشركات السياحة، وكذلك طلبات من نوع C لشركات السياحة والفندقة والفلاحة كذلك. وما نعلم لحد الساعة هو التقسيم الأول لحصة الطلبات سواء من نوع B أو C على حسب الجهات أو الأقاليم، في انتظار التقسيم الثاني والنهائي، وكذلك التقسيم حسب الدول والمهن المطلوبة. هذا كان هو تفسير وتوضيح بسيط لأخذ فكرة عن الكيفية التي يتم بها دراسة الطلبات، وكذلك لإعطاء تفسير أنه لا أحد يمكن الحكم على الطلب أنه مقبول أم لا، أو أنه داخل الكوطة أم لا، إلا مكتب الهجرة والإدارات المختصة في ذلك. إلى هنا أنهي هذا الفيديو. من له أي سؤال أو أي استفسار يمكن تركه في تعليق وسأجيبه بإذن الله، والسلام عليكم.